يا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية، غير باش نزهاو شوية معاكم في حالة سهرية، نزهاو في شهر رمضان. سعد جيب الملهوف تخلع وشد الخوف، مسكين يشبعك فوق طاحت عليه الدنيا، جو تربح الهدية خدعة راهي مدنية، خدم عقلك شوية الخوف ماشي رحمان. واحد دخل يحفف دقيقة رايو تلف، ارتبطو هو واقف ما بقاش يدير امان. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، لا منها ما راك سالك، نزهو في شهر رمضان. صحة فطوركم. ال victime مسكين تاع اليوم ما فهم والو، راهو مقلق غير باش يكمل ويروح. صحتك صحتك. الله يسلمك. Ça va؟ الحمد لله. شوف ال produit اللي غسلت لك به دوكا، juste اللي غسلت لك به تاع صبيغه. شكون امين؟ شكون امين؟ امين انا مولات الصالون. انا مولات الصالون. وقيله apparemment حنا la clientèle نتهلاو فيهم. هذه الاولى قلت لك حنا la clientèle. واش راهي تلفت لك؟ شوف انا غسلت لك produit تاع صبيغه دوك هكا ce moment داير produit تاع صبيغه، تما دوك انت لازم تخير une couleur اللي تصبغ بها شعرك. امين امين حسيبهم. شكون امين هذا؟ وهادو les clientes تاوعي، هادو خدامات تاوعي، ما كان حتى وراك تشوف فيهم الرجال. شوف قولي بوكش من كل لك حايب، واذا حايب نطولوا لك شعرك نديروا لك extensions، ولا نحو نديروا لك nettoyage de peau، نحو لك les cernes، نقطوا لك حواجبك، كاين كلش، كل وحده واش تعرف تخدم. كساش كاع راسك يا ودي. امين حسن. شوف شوف اسمعني اسمعني، هو خاطينا في هذاك. معليش دوك لو كان تريح بها هكاك بابا يطيح شعرك. طيب تي تعاودي ترجعي طيب. واش نعم؟ طيب تي تعاودي ترجعي. انا نرجعو؟ إيه. علاه هنا انا دخلتك بالسيف، انت دخلت وحدك. إيه دخلت انا الجماعة. لا لا ما كنتش في ال salon coiffure عليك، اخزر كي كنت تغسل على ما شفتش هادو. جيت برجلي جيت رجال. ودوكا واش لقيت الرجال؟ بصح كي دخلت ما شفتش التصاور تاع نسا، ما شفتش. برا لا ما تدخل. مفيد. المفيد حتصبغ شعرك دوكا. تصبغ شعرك. واش حبيت la couleur؟ كاين châtain foncé clair. شوية بالك. علاش؟ الا امين دارت امينه. لا لا. انا جيت الامين. انا كوافير تاع امين. بصح ما كاش امين، دوك كاين انا. دوكا déjà ما لازمش نطول معاك في الهضرة parce que sinon يطيح شعرك، روح نشد لك. هبط راسك. هبط هبط مليح. دير لك شوية جيل شريف. دير كتقول بخلايا امين. واش بيك ماما؟ دير شوية غاوا. انني مليحة. ها؟ انني مليح. انت في السخانه بدات شوية ça va. انت السلام عليكم. سلامك صحيح. ريح ريح دوك يديروا. واش راهي تلفت لك؟ واش بيك خوك؟ تشوفينا 8 رجال 8 نساء. يا ربي. الله يهديك يا خويا. على بالنا راك تصبر في روحك. ما تخرجش. ما تخرجش. انا ما في الكابل. سخانه واقع. تعرف شوية مع السخانه. صح شوية مع السخانه. كيف؟ تعرفها. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك. الكاميرا المخفية كلشي درناه بالنية، غير باش نزهاو شوية معاكم تحلة سهرية نزهاو في شهر رمضان. سعيد شيبة الملهوف تخلع وشد الخوف، مسكين يشبع كفوف طاحت عليه البلية، جاو تربح الهدية خدعة راهي مدنية، خدم عقلك شوية الخوف ماشي رمان. واحد دخل يحفف في دقيقة غاي وتلف، ارتبطو هو واقف ما بقاش يدير امان. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك، يا منها ما راك سالك نزل في شهر رمضان. والله دخلتوني عالم واحد اخر شغل امين وباينسا ما فهمت والو، انا يكذب عليك. قلت لي سخانه طروشت لي كاع يا راجل، باركينغ هكذا جيت ما.